عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نقدم لكم نوتيلا منزلية، جينا كمية وفيرة بمكونات موجودة في كل بيت، إن شاء الله تنال إعجابكم. نبداو إن شاء الله. هنا عندنا كمية كيما هاك حليب وسكر، السكر ثاني هاك يجينا بنفس القياس هذا تاع البول هذا هكا. نفيضو الحليب ونحطو معاه السكر، هاكا يجينا هكا، نحطو هنا نزيدو نعملو هكا ملح، كمية الكاكاو نص بول من هذا هكا، نروحو لازمنا نعملوها بالبرا. نخلطو مليح. الزيت ثاني هكا الكمية هذه، خلاص هاي النوتيلا تاعنا وجدت. هاي النوتيلا تاعنا وجدت، ذوقها ولا أروع، بمكونات موجودة في كل منزل. انتظروني الفيديو الجاي إن شاء الله، نعمل لكم تحلية اقتصادية وذوقها ولا أروع. اشتركوا لي في القناة باش يوصلكم جديد نحطو كامل. سلام عليكم.